أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير وصلاة وسلاما على البشير النذير صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يتجدد اللقاء معكم أيها الأحبة في نور القرآن الكريم حيث هدي السماء. نحن اليوم على موعد مع آيات مباركات من سورة النجم. تلك الآيات فيها إعجاز علمي في مفتتح هذه السورة في قوله تعالى والنجم إذا هوى. يتحدث العلماء في هذه الآية عن اكتشاف عظيم لهم، والقرآن الكريم قد نزل قبل أكثر من 14 قرنا من الزمان. يقولون حينما بدأنا البحث وجدنا قبل عدة أعوام أن هناك نجما ضخما يبلغ وزنه حوالي 150 ضعفا من وزن الشمس.
هذا النجم قد هوى ثم انفجر انفجارا مروعا. وبعد البحث عن ماهية انفجار النجوم تبين أن النجوم تخرج طاقتها وتخرج ضوءها وأنوارها ثم بعد ذلك تهوي. والمكتشف هنا دقة اللفظ القرآني حينما نقارنه بالإعجاز العلمي المكتشف حديثا، وهو أن الله قال هوى ولم يقل سقط. ذلك أن النجم بعد أن ينطفئ وبعد أن ينفجر يهوي مركزه ويهوي أو تهوي نواته كما قال العلماء. هذا قيد من فيض من كلام العلماء في الإعجاز العلمي في تلك الآية المباركة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا من القرآن ما جهلنا، وأن يجعل القرآن الكريم ربيعا لقلوبنا، اللهم آمين. لحظات قليلة ثم الملتقى مع تفسير تلك الآيات المباركات، فحتى نلتقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. أيها الأحبة، عدنا إليكم مع تفسير آيات الله من سورة النجم، هذه السورة المباركة المكية كما قال العلماء. يفتتحها المولى سبحانه وتعالى بقوله بقسم منه والنجم إذا هوى. يقول العلماء أن هذا النجم جنس لكل أنواع النجوم، ويقولون أيضا أنه نجم كان يعبده المشركون في هذا التوقيت. وأيا كان كلام العلماء أو آراؤهم في هذا النجم، فالذي يهمنا أن نعرف أن الله أقسم بهذا النجم على صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. التناسب الجميل في القسم وفي المقسم عليه كما يقول العلماء: النجم إذا هوى في إضاءته، النجم كذلك في أنواره التي تسطع في السماء. أيضا المناسبة بينه وبين صدق كلام رسول الله أن الوحي ينزل على رسول الله بآيات من السماء فتسطع الأنوار في الأرض بين عباد الله رب العالمين. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. انظروا إلى دقة اللفظ القرآني المعجز حين يخاطب الله تبارك وتعالى هؤلاء المعاندين المشركين المكذبين لدعوة الحبيب صلى الله عليه وسلم. لم يقل ما ضل نبيكم ولا رسولكم لأنهم لا يؤمنون به، إنما قال ما ضل صاحبكم، يعرفونه كما يعرفون أبنائهم. هو يعيش بينهم وهم كانوا له أصحابا وأقاربا، وهم يعرفون صدقه وهم يعرفون أمانته. ألم يكونوا يطلقون عليه لفظ أو لقب الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم؟ هو ليس بإنسان جديد أو حديث العهد معهم، إنما كلهم يعرفونه ويعرفون صدقه ويعرفون أمانته ويعرفون أخلاقه، وقد تربى بينهم وقد كان يعيش بينهم. ما ضل صاحبكم وما غوى، ما تاه عن الحق أبدا صلى الله عليه وسلم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. هذا الكلام من السماء، هذا الكلام وحي من الله، هذا الكلام آيات صدق من الرحمن لكم فتأملوها جيدا. ما ينطق عن الهوى، وحاشاه صلى الله عليه وسلم أن يكون هذا الكلام من عنده، لأن اتهامات هؤلاء المشركين نالت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ذكر القرآن في غير آية. قالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قالوا شاعر، وقال الله تبارك وتعالى وما علمناه الشعر وما ينبغي له. وقالوا كاهن، وقالوا مجنون، وقال الله وما صاحبكم بمجنون بنفس الصيغة. ما ضل صاحبكم وما صاحبكم. لو تأملنا في كتاب الله لوجدنا أن كل نبي يتهمه قومه بالكذب
أو يسبونه أو يسيئون إليه أو يشتمونه بأي كلام يتولى الدفاع عن نفسه بنفسه. لكن في حال رسول الله، أتدرون من الذي تولى الدفاع عن الحبيب صلى الله عليه وسلم؟ إنه الله من فوق 7 سماوات. إن عمه أبو لهب يقول له تبا لك، فتنزل الآيات من السماء ترد على أبي لهب، بل تبت يدا أبي لهب وتب. لماذا؟ لأن هذا دفاع الله عن حبيبه صلى الله عليه وسلم وحفظه له، قائلا والله يعصمك من الناس. ما ضل صاحبكم وما غوى، ما تجاوز حده، وما ينطق عن الهوى. لم يكن هذا القرآن من عنده كما تدعون، لم يكن هذا القرآن من عنده كما تفترون، إنما هو وحي يوحى من عند الله رب العالمين. نزل به الروح الأمين جبريل عليه السلام، والآيات التي تأتي بعدها تدل على هذا الكلام. إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى، شديد القوى الظاهرة والباطنة. ومن هو سيدنا جبريل عليه السلام. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت جبريل له 600 جناح، 600 جناح. هذه قوة يخبرنا عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. 600 جناح رآه صلى الله عليه وسلم على هيئته ورأى قوته، والله يقول ذو قوة ذو مرة فاستوى. إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة ذي قوة عظيمة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى في الملكوت الأعلى. ثم دنا اقترب من الحبيب صلى الله عليه وسلم نزولا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. هنا خلاف بين أهل التفسير، هل المقصود هنا والضمير يعود على سيدنا جبريل حين التقى بالحبيب صلى الله عليه وسلم حينما كان يأتيه بالوحي، أم أنه يعود على المصطفى صلى الله عليه وسلم حين كان عند سدرة المنتهى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فالتقى برب العالمين وشاهد مولاه وأنعم الله عليه بالرؤية من دون الأنبياء والمرسلين. وكان موسى قد طلبها من قبل قائلا: ربي أرني أنظر إليك، فقال الله: لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. أما الحبيب صلى الله عليه وسلم فقد استدعي خصيصا للرؤيا، وقد استدعي صلى الله عليه وسلم لهذه المنزلة المباركة من دون الأنبياء والمرسلين، ولم يسبقه إليها نبي ولا ولي من الناس جميعا. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. قاب قوسين دليل كما يقول العلماء على شدة القرب وشدة الالتصاق. وكان الناس أو كان العرب حين يعقدون المعاهدات يمسك كل واحد منهما بقوس فيلصقونهما معا ويضربون منهما سهمين مشتركين، دليل على شدة الالتصاق والقرب والقوة واللحمة والاتحاد. هذا كان شأن رسول الله مع جبريل، وهكذا كان شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مع ربه في رحلة علوية سماوية هي رحلة الإسراء والمعراج. فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. إن هذه الرحلة رحلة يقينية كانت بالروح والجسد معا، كما يقول العلماء إن الله يقول فأوحى إلى عبده، وما دام الله قال بلفظ عبده فكانت الرحلة بالروح والجسد معا. أفتمارونه على ما يرى؟ هل تجادلونه؟ هل تشكون فيما رأى صلى الله عليه وسلم من هذه المشاهد أو من رؤيته لجبريل كما يقول المفسرون؟ لأنه رآه نزلة أخرى، رآه مرة في البداية في الأرض، وهذه المرة في السماء على حقيقته وعلى قوته عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
يقول تعالى لكليمه موسى: لنريك من آياتنا الكبرى. أما الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم لقد رأى من آيات ربه الكبرى. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وحتى الملتقى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.